بدي أقول لك إني كثير موترة. ابدا ابدا ما تتوتري. وسام، بدي أقول لك كثير موترة من هال experience اللي رح نعيشها، بس حابة كثير أشكر تعاونية صيادين لبنان الطيارين وكل الدفاع المدني والجيش اللبناني على تعاونهم معنا بهيدا النهار. ورح نتوجه هلا على مدينة طرابلس، لأنه ناطرين كتار هونيك. بمدينة طرابلس وين بالضبط؟ بتعرفي وين رح تكوني بطرابلس ولا بعد؟ لا بعد ما بعرف كمان إذا surprise مثل هيدا اللي صار هلا. ايه نحن بنحب نعمل لك surprise دائما. طيب بقول لك good luck، عيشي هال يلا وسام كثير محمسة هالمغامرة الحلوة، ونشوفك بطرابلس بعد شوي. يلا داليدا روحي. يلا يلا شوفكن هونيك، bye. يعني نحن تقريبا صرنا جاهزين. يلا good luck لداليدا بهالمغامرة الحلوة يلي عم بتعيشها. كمان بدنا نشكر الدفاع المدني، وبرجع بدي اشكر الجيش اللبناني يلي خصنا بهالالتفاتة الحلوة انه نقدر نتنقل بكافة المناطق اللبنانية، لانه اليوم عجقة بطريقة سهلة ونقدر نوصل لاهالينا كمان بطرابلس بطريقة سهلة.